بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على النبي. حبايب قلبي وحشتوني. انا قلت بقى اعمل اكلة اصلية بقى مصرية جميلة جدا جدا. انتوا شايفينها يعني كيكة، هي تشوفيها تقولي كيكة. العجة بالبيض بالخضرة، حاجة مغذية ومفيدة جدا جدا وهشة وهتعجبكم قوي. تعالوا نشوفها بتتعمل ازاي. مقادير العجة هنعملها مع بعض. هعمل 8 بيضات. البيض دوت تبع الكمية اللي انت هتعمليها. شبت، بقدونس، كزبرة، فلفل حار لو انت عاوزاها حار، فنجان زيت، بصلتين كبار مبشورين، 4 معالق دقيق، كيس بيكنج باودر، معلقة كمون، معلقة كزبرة، معلقة ملح، معلقة كركم، ربع معلقة قرفة عشان ريحة البيض بس، ونص معلقة فلفل اسود. يلا دلوقتي بقى مع بعض نشوف هنعملها ازاي. حبايب قلبي، انا حطيت الطاسه اهي. هجيب فنجان الزيت وهنزل كده بالزيت. انا عشان انا هحط بصلتين كبار فحطيت. لازم يا حبايبي العجه يبقى البصل بتاعها كتير عشان تبقى طعمها حلو. انا هعمل كده اهو. طبعا انتوا عارفين ان انا ببقى مفرزه البصل في الفريزر ومفرز الخضره، ببقى مجهزه حاجتي عشان لما اجي اشتغل مفيش حاجه تعطلني. دول كده بصلتين كبار تمام كده اهو. انا البصله دي مش هحمرها، انا هصفرها بس، يعني انا هديها لون كده تدبل بس. تمام مع بعضينا اهو. اول ما البصله تصفر هرجع لكم تاني. حبايب قلبي بصوا كده، خلاص البصله اهي بدات تصفر. تمام، انا مش عاوزاها تستوي، انا عاوزاها تبقى اللون الاصفر اللي هي يا دوبك بس ايه نزلت الميه بتاعتها. هعمل ايه بقى؟ هروح جايبه الخضره ونازله عليها واشوحها كلها مع بعض. تمام يا حبايبي اهو، خضره اهي. تمام كده اهو. نزل الخضره بتاعتك، انا ببقى مفرزه الحاجه بتاعتي عشان اي وقت عاوزه اعمل اي حاجه تبقى الحاجه عندي جاهزه، مفيش حاجه تعطلني. وطبعا بتوفر معايا وقت ومجهود. بجيب حاجتي مره واحده واعملها مره واحده، اجي اشتغل يبقى على طول عندي الحاجه في البيت، مفيش تعب. تمام، انا مفرزه الخضره اهي، بصي خضرها عشان انا بنشفها وبحفظها كويس، فبتقعد على لونها وعلى ريحتها، ما بيحصلهاش اي حاجه. تمام، بدل تنشفي الخضره تمام، ما تغمقش منك ولا يجرالها اي حاجه. كده يا حبايبي اهو. انا هدي تقليبه كده الخضره جدا في البصله في حته الزيت كده اللي احنا حطيناها، وتقعدي تقلبي حلو كده عشان الخضره تدبل مع الايه البصله. طبعا الاكله دي حلوه قوي قوي قوي، ويعني شبه الطعميه، بس طبعا هي بتبقى بالبيض. بتبقى سهله قوي، يعني عارفه تعمليها وتبقى متواجده عندك، بتتاكل ساعه، بتبقى حلوه قوي. انت بتعمليها تنفع فطار مع بطاطس محمره مع شويه فول كده، بتبقى جميله في الفطار. وممكن في العشاء برضو تنفع تعمليها، برضو تتعشي بيها، تسلقي بيض، تحمري برضو بطاطس، بتبقى حلوه قوي قوي واحسن من الطعميه، ونضيفه اهي وانت عاملاها وعارفه عاملاها ازاي. انا هعمل ايه دلوقتي؟ هنزل بقى بالتوابل عليها اللي انا قلت عليها، المقادير اللي انا قلت عليها هنزل عليها كده كلها. طبعا دي كمان لما تعملي معاها بتنجان مخلل بتبقى جميله، او قوطه مخلله بتبقى حلوه قوي. عندك زيتون برضو بتبقى حلوه قوي وطعمها جميل جدا، والله هتعجبكم قوي. يعني عارفه هتعجبكم قوي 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 لو جربتوها، وبتبقى حلوه قوي برضو مع الجبن في الفطار. يعني اكله حلوه ومغذيه، يعني اكله حلوه ومغذيه. انا قلبت اهو. هعمل ايه؟ مش هعمل اي حاجه تاني لغايه ما تبرد، لازم تبرد عشان انزل بالباقي التوابل والحاجه بتاعتها لازم تبرد. انا هنزل دلوقتي برضو بالفلفل الحار عشان انا بحبها حار. تمام يا حبايبي، مفيش اي حاجه اهو. احنا دلوقتي البصل والخضره وقرن الفلفل السبايسي بس، مش هتعملي اي حاجه لغايه ما تبرد خالص. ولما تبرد هقول لكم هنعمل ايه تاني. حبايب قلبي كده خلاص الخضره والبصله بردت. انا عاوزه الزيت ده هصفيه كده. تمام اهو، عشان احطه في قلب الصينيه عشان تستوي فيه. طبعا الزيت ده بيبقى طعمه حلو قوي قوي عشان في البصله والخضره متشوحه فيها. تمام كده خلاص، انا مش عاوزه اكتر من كده اهو. وهعمل كده كده الصينيه اهو. تمام، وهسيبها كده وهاجي هنا. حبايبي خلاص انا خدت الزيت منها، هروح نازله بمعلقتين الدقيق اللي انا قلت عليهم، وهروح رشها كده. بس لازم الخضره
والبصله يكونوا بردوا. خلاص كده ادي كده معلقتين الدقيق وهقلبهم تقليبه حلوه كده. تمام. انا مش هحط فيها بقى ولا قوطه ولا هحط فيها فلفل الوان، انا عاوزه اكل عجه اللي هي البلدي بتاعتنا احنا الاولانيه خالص. دي اول حاجه اتعملت فيها العجه، يعني دي اول عجه طلعت، دي العجه اللي هي ايه، ما فيهاش بقى ولا فلفل ولا قوطه، لا عجه بس كده. وهروح جايبه بقى البوله وهروح نازله بالخليط ده في قلب البوله. انا قلبت خلاص كده اهو الدقيق، هجيب بقى البوله وهروح نازله البوله اهو، وهروح نازله بالخضره والبصله. حبايب قلبي كده خلاص اهو، هنزل كل اللي في الطاسه، مش هخلي حاجه خالص اهو. نزلي كل حاجتك كده، تروحي فارده كده خلاص. وهروح عامله ايه بقى، جايبه البيض وهروح مكسره البيض وحطاه عليها كده اهو يا حبايبي اهو. ادي كده البيض اهو، وتروحي عامله كده. تمام اهو، كسري البيض بتاعك كله كده. كميه البيض ده بقى الكميه اللي انت عاوزاها، بتحبي البيض يبقى كتير حطي بيض زي ما انت عاوزه. على فكره كل ما البيض بتاعها بيبقى كتير بتبقى حلوه جدا وهشه، وبتطلع زي يعني زي الكيكه السفنجيه كده، لما بتيجي تطلعيها بتبقى عاليه وجميله وطعمها حلو قوي قوي كده. خلاص. هي طبعا العجه دي على فكره يا جماعه مغذيه جدا، لانها كلها خضره وبصل والبيض، يعني مغذيه حلوه قوي قوي وخفيفه بقى. تقومي الصبح كده لو عاوزه تفطري تروحي واخده قطعه كده وتروحي فطرانه بيها، جميله جدا. هتقعدي استني كده بقى اجيب حاجه انا ايه اضرب بيها غير دي اهو. هروح ضربه كده. تمام يا حبايبي اهو. تضربي بقى البيض حلو قوي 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 كده في الخليط ده كده اهو اهو. تفكي كده الخضره والبصله في قلب البيض وترجي جامد قوي كده. تمام. تمام. انا كده مولعه الفرن يسخن، انا هولع الفرن على 180 درجه وهروح حطاها من تحت على اساس وشها وهي تستوي من تحت ومن فوق مع بعض. بصي يا حبيبي معلقه الدقيق اهي، انا مش عاوزه اكتر من كده، انا مش هحط ولا دقيق تاني ولا حاجه. هما خدت المعلقتين دقيق خلاص، رجيتها حلو قوي كده. اتاكدت ان البيض كله مفهوش اي حاجه مكلكعه. تمام كده اهو حبايب قلبي. خلاص هي كده كلها اترجت اهي. هروح جايبه البيكنج باودر، معلقه بيكنج باودر، وهتروحي نازله عليها عشان البيكنج باودر ده هو اللي هيخليها لك تطلع سفنجيه. وهتروحي مديه تقليبه، وفي الوقت دوت شويه الزيت اللي انا خدتهم انا مولعه عليهم عشان يسخنوا، عشان هنزل عليها كده واديها بس تمسك في بعضها على البوتاجاز، وبعد كده هندخلها الفرن اهو يا حبايبي اهو. خلاص كده مفيش اي حاجه، كله تجانس في بعضه. تمام اهي اهي تمام كده كده اهو. وهروح جايبه بقى واروح كده يا حبايبي انا مولعه على الطاسه عشان شويه الزيت يسخنوا. هنزل كده مره واحده بيها اهي كده. بتنزلي بقى كل حاجتك مره واحده. تمام يا حبايبي اهو كده اهو. انا عاوزاها بس ايه يعني تمسك في بعضها تبقى قرصه واحده. تمام كده اهو اهو كده. انا مش عاوزه غير كده، انا هعملها كده اهو. تمام. وكده خلاص هطفي وهدخلها بقى الفرن، ولما تطلع هوريكم شكلها النهائي. كده خلاص الصينيه طلعت من الفرن، قعدت بتاع حوالي تلت ساعه. تعالوا بقى نشوفها مع بعض. بصوا حبايبي زي الكيكه بالظبط. انا هقلبها كده في الطبق واوريها لكم ان هي طالعه قرصه سليمه كأنك بتعملي كيكه وهشه. وهقطعها معاكم وهوريكم. انا حطيت الطبق اهو وهقلبها كده اهو. اشيل الصينيه. بصوا حبايبي ده كده، بصوا من تحت زي فوق، بصوا من تحت عامله ازاي اهي، وادي فوق معاكم برضو حبايبي. استنوا بس نمسكها بحاجه كده عشان ما تتقطعش مننا عشان هي لسه سخنه. هقلبها على وشها كده تاني اهو معاكم حبايبي اهي اهي. شايفين يا حبايبي؟ بصوا اهي. هعمل ايه بقى؟ هقطعها معاكم واوريكم ان هي بصوا بصوا ولا مكتومه
ولا اي حاجه، بتقطعيها وتجيبي قالب وتحطيها فيها في التلاجة، تيجي تاكلي تطلعي القالب بتبقى ساقعه جميله جدا جدا جدا، واحلى طعمها من الطعميه. حبايب قلبي اهو انا بقطع معاكم، بصوا اهي اهي، قطعي طبعا التقطيعه اللي انت عاوزاها اهي، تمام كده اهو. طلع لكم قطعه وهوريكم ان هي زي سفنجيه خالص، وبصوا مستويه، بس هي سخنه والله. بصوا حبايبي شكلها، وبصوا لونها من جوه، بصوا حبايبي، بصوا العجه طالعه عامله ازاي. والف هنا وشفا، ويا ريت لو عجبتكم الطريقه تعملوا لي اعجاب واشتراك للقناه.